الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. الحاج جواد المعتبر. مرحبا بسيدي. الله يكثر خيرك. نعم سيدي، شكون الله معايا؟ يكثر من مثالك. مرحبا بسيدي. الله يحفظك. نعم سيدي، وتنشكرك بزاف على الخير اللي كدير، الله يكثر من مرحبا. مثالك. كلشي ديال الله الحمد لله. الله يجعلها ان شاء الله من الميزان الحسنات ديالك. امين يا يا رب ربي، يا العالمين. ربي، يا ربي، يا ربي. امين يا رب العالمين. امين. سبيل الله. إذا كان كلشي ديال الله، الله يخلص. الحمد لله. خصك تفرح وتسعد في الدنيا قبل من الاخرة، ملي كتعتق الناس وكتعتق الارواح بهذاك الدم ديالك. اللي ما يعتقش خوه المسلم ما فيش الدم ديال الاسلام. الحمد لله تبرعتي بالدم ديالك وهو دابا كيجري في العروق ديالي، الله اللي غادي يخلصك. وبارك حتى عايش حدانا تنسمعوك، ملي عتقناك هذاك راه خير كبير. مني داروا لي هذا الدم ديالك. إيه؟ وليت كناكل بزاف اكثر من القياس. قبل ما كانش فيها هذه القضية هذه. عطاتك الهرمونات، يعني الدم ديالي فيه الهرمونات كثر باش وليتي تاكل. راه خصك تقول لي شكرا. حيت وليت مرخي، فهمتيني؟ ولا عزيز عليا نتصنت على عباد الله، فهمتيني؟ وليت شي حاجة ماليه والو خاشي من خري فيها جاب انا هادشي للدم. لا هادشي علاش عيطت لك انا سولتك واش زعما انت ما فيكش هاد القضية هادي. لا لا ما فياش اخويا، هذا هو اللي قال لي دير خير ما يطرى باس. لا واش انت زعما ما موالفش كتصنت على عباد الله ولا كتطلع؟ لا، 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 ما لا. فياش. والكذوب، ولاو فيا الكذوب والطماعير. والكذوب اي واحد على وجه الكره الارضية ولا بدا يكذب، اذا ما كذب يكذب 10. كاين كاين شي واحد على وجه الارض الشريف اللي ما تيكذبش. ونقول لك زعما خصني نكذبوا لك، نقول لك انا وتقول لي انت كذاب، حيت مالين الدار تيعرفوا عليا المعقول والصدق، فهمتيني؟ وشاد الطريق ديال الله. دابا وليت تندخل ونخرج في الهضرة، ولا فيا النكير ولا فيا الكذوب ولا فيا الطموعير، وليت فيا البلانات تاع والو. هادشي ما عرفتش انت واش ما حسيتيش به انت في راسك فاش كان فيك هادشي ولا لا؟ انت كاع ما فيا اخويا، الله يعفو عليك من هادشي كله. الله يعفو عليك انت. دابا انا عيطت لك باش نقول لك اللهم امين، اللهم امين. بنقول لك العفو حنا ضرب تنطلبوا من عند الله. بنقول لك ضرب في الفقد في راسك قبل ما فهمتيني، ما يفوت فيك انت الفوت. وما انا ماشي مشكل، انا غادي نرجع عندهم نقول لهم حيدوا لي هادشي اللي عطيتوني. شغلك هذاك حنا عطيناه في سبيل الله. انت ديك الساعة ملي عرفتي راسك مريض بهذا المرض هذا وفي هادشي الماكلة والنكوير والكذوب، ما فهمتيني، ما كانش عليك كاع لا، تجي تراك المبادرة. الماكلة كاينه واشريف، الماكلة كاينه والكذوب ما كاينش. لا كاينين ما خصش. دابا انت راه الكذوب والطموعير، فهمتيني؟ وهادشي ديال التصنات على عباد الله، هاد الصنعة خايبة. انت ملي عرفتي راسك فيك هادشي، ما علاش جاي عاطي الدم ديالك؟ وانا اللي بغى يتبرع يبدا يقول شنو عنده. ها؟ دابا اللي بغى يتبرع بالدم يقول شنو عنده. وي راه ما الا نساوك مساك الله يكون في العوان عليه، انت بوحدك لا تعطي الدم. ها كيكونوا والله الناس ما قالوا لي والو، ما كانوا قالوا لي، نقول لهم اخر ما فيا والو. ما عرفت شحال هزوا، شحال عطيتهم انت؟ شي 4 يترو ولا شحال ولا 3 ولا شحال؟ لا 3. ها؟ 3. 3. وشحال بقى لك انت؟ بقى لك يترو؟ بنان فيه 5 يترو. شحال؟ 5. 5 يترو. عطيتني انت 3 وبقاو لك 2. ولكن تيتخلف الدم في نص الساعة. عند الله سبحان الله العظيم. كون عطيتينا ديك الساعة داك يترو، كون بقات غير في الماكلة وحبستي. دابا زدتينا هذوك الجوج اخرين ولا فينا الكذوب والطموعير وهذا الشيء دابا مشكلة معلم. ورحمة الله اللي ما عطيتكش الدم كله اللي فيا، ممكن عطيتك الدم اللي فيا كون سكتي الكوزينة وما فيها. يا الله يصوب لك، الله يصوب لك. اللهم امين الشريف، بارك الله فيك. الله يعفو عليك. اللهم امين، حتى الله يعفو عليك. نعم السيدي. الله يعفو عليك. راه لقيتينا محتاجين ام الله، ما نسويوه لك ولا نحيروه لك. وأنا قالوا لك تعتق واحد السيد، عتقناكم في سبيل الله. لا باقيش تعتق هاد المرة ملي تعرف راسك ما فهمتيني. انت دابا راه انا نصحتك لله، لا باقيش تعطي دمك لشي واحد. دخل يا سوق أنا غادي راسك، نعطيك. فهمتيني؟ واش شريف؟ دخل يا واش سوق شريف؟ راسك. واش شريف؟ نعم، ولا انا شريف. بغيت ندير الاجر، انت بغيت تحرمني منه؟ وهي الاجر ديرو في شي واحد، ولكن ملي تحس براسك وليتي معقول وليتي مهدان وما يبقاوش فيك هذوك الطموعيرات، فهمتيني؟ عاد سير عطي الدم ديالك ديك الساعة بغيت تحسب لك، غادي يكون عندك الاجر مضاعف. انت دابا خرجتي علينا، دابا تكرفستي علينا هكاك وصافي. ودابا حنا هذا هو طلعت تاكل الكرموس نزل من قال، دابا حنا درنا الاجر ولينا تنتعايروا الشريف. اي هاد القضية، ولكن الغلط ما ديالكش انت، لا عندك الغلط ديالهم هما اللي ما سولوكش.